الحلقة الجاية. معقول يكون البابا أخذ نور لبيت عمه أبو فادي؟ بجوز بنتك تحل كل المشكلة مع أبوكي. صار لي ساعة قاعد عندك ما حكيتني ولا كلمة، ما بعرفك حنون هيك. قيود الروح يومياً 7 المساء على الجديد.